محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا الله يا الله الشكر يا الله. ये तुम्हारा काम है। الحته دي يمكن اسهل جزء. ده مش على الشيء نزلوا منين؟ الحته دي يمكن اسهل جزء. ده مش على الشيء نزلوا
منين؟ الحته دي يمكن اسهل بص. الله اشيلك يلا. ده مش على الشيء اسكت بس. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله बारिश इन मक्का।